ال ال المنفتحين شتموني والمتزمتين شتموني. مش عارف ارضي حد. لا انا قال لك يعني المنفتحين قال لك يعني ايه ده فن وازاي وتعمله. قلت لهم انا ما اقبلش ان حد يعني ما اقبلش ان مثلا عندي بنتين ما اقبلش ان بناتي يشوفوني كده. والمتزمتين قالوا لي طب ما تروح انت يا اللي بتقول كده ما تروح تشوف روح اتبرى من فيلم ديل السمكه وفيلم الراقصه والسياسي وشوف انت عملت ايه في الاجهر مع عمرو سعد مع اسمها ايه دي مع دره. لا دره بنتك بنتي انا عملت ايه مع دره؟ يعني انا مش فاهم. يعني احنا وصلنا كمان ان كان في اسمه ايه ده بيقولوا عليه ايه استغفر الله العظيم يا رب ده. وبعدين عملت ايه في الراقصه والسياسي؟ هو انا يعني انا كنت عامل دور صحفي هيكتب لها قصص يعني هيكتب لها مذكراتها. فما مش فاهم انا عملت ايه في الراقصه والسياسي. الفيلم الوحيد اللي هو ديل السمكه وانا قلت انا اعتذرت عنه. حضرتك اعتذرت؟ مش اعتذرت. انا اما اتحكى لي الله يرحمه وحيد وسمير سيف اجتمعوا بيا وقالوا لي الشخصيه كذا كذا كذا. راجل مش عارف يعمل مع مراته فخدوا عيالهم وودوهم مش عارف عند اخته ورجع فطلع لهم في المقدر الراجل بتاع كشاف النور ان هو بتاع ده فهم ان في حاجه هنا في الشقه دي ففضل يغلس عليهم وهو جري وراه وضرب. فانا عجبني الافيه. وبعدين احنا كنا كلنا بنعمل ضيوف شرف في العمل فكنت انا وفريده سيف النصر وصورنا الفيلم كله الجزء بتاعنا كله لحد ما في الاخر لقيت سمير الله يرحمه بيقول لي يلا لا خش السرير. فقلت له ايه ده؟ قال لي ما في. فطبعا انا اسقط في يدي. لو انا اعرف ان هي هتوصل المساله لكده كنت هترفض؟ كنت هرفض. كنتش تقبل الدور اصلا. لكن انا صورت وغير ان انا صورت انا وافقت ونزلت وفي مخرج وده اللي عودوني عليه الاجيال اللي قبليه ان انت ما دام وافقت تناقش قبل ما تخش وتوافق وتمضي عقد. لكن وانس ان انت وافقت ومضيت عقد ونزلت تصور الكلمه الاولى والاخيره للمخرج. انت مالكش راي بقى. فلازم تعمل اللي انت عملته. فده السبب الوحيد اللي خلاني عملت فيلم ديل السمكه. ويمكن الرقابه كمان كانت رؤوفه بيا لان فعلا حصل اقتطاع لجزء. حصل اختصار للمشهد كبير جدا. خلوا منه شطات بسيطه الحمد لله ان هو ما اتذاعش كله. لان انا فعلا انا يوميها كنت في منتهى الاحراج وانا بصور المشهد ده وفي منتهى الانزعاج. يعني عمري في حياتي ما وقفت قدام كاميرا وانا متوتر التوتر الشديد ده. فالمتزمتين قالوا لي روح شوف تاريخك. واللي منفتحين يعني ايه تقول ده وما تعملش ده وتسوي ده. فما بترضيش حد بس وبيشتمونا. وده للاسف يعني احنا بقى لساننا طويل قوي زياده عن اللزوم. يعني انا بقرا شتمتي للاسف وبعدين اقول هرد وبعدين اقول طب ما انت لو رديت هتنزل للمستوى ده كانك ما قريتش.